واحد النقطة بغيت نشير ليها، هي كاين واحد ال gap كبيرة بين الانسان العادي وداك الموديل ولا النموذج اللي كيشوفو في les réseaux sociaux ولا in person، كيبان ليه successful بزاف، soit في ال business life ولا tout simplement. يقدر يكون واحد الشخص عنده lifestyle واعر، خونا كيبان لك énergisé، عنده طاقة قويه، عنده كيتريني، كيتلاقى ناس واعرين positif، كيدير connections، social connections، كي networking مزيان، وكيعطيك نصائح في داك الميدان. انت كتكون مع راسك كتقول هادشي راه عارفو، باش تشوف الفيديوهات كدا، ولكن كتقول مع راسك انا ما قادش على هاد ال rythme اللي عند هاد الشخص هذا. ال rythme ديالو كيبان لك énorme، وكتبقى دور لل sabotage، كتبقى تلوم راسك، وانا ما نقدش، انا ما فيديش، انا كدا، الناس مختلفين، انا ماشي بحالو. ولكن هو عنده مسلمات، عنده واحد ال habits في صغار في حياته كينسى ما يقولهمش لك، حتى هما مسلمات بالنسبة ليه هو، كينسى ينصحك بهم، هما الاولى. هذوك هما ال détox ديال باش انت تولي عندك واحد ال positive outlook ويولي عندك الجهد اللي عنده هو باش ي adopter داكشي، حيت هما basique، مسلمات وطلعوا في الراس، ولكن عندهم جهد خيالي. من الاخر، الا خديتيهم هادو راه صافي، ما تحتاج داك ال mentor، okay؟ الفكرة هي كالتالي: when lost، start with your body. tout simplement، مقلق، عندك l'anxiété، نظره متشائمه للحياه، بدا ب le corps ديالك. نعس بكري، فيق صباح، بدا بالصلاه. كتنعس بكري، كتفيق الصباح، الكورتيزول كينزل، كتولي بخير، l'anxiété ما كايناش. فيق الصباح، حيد عليا السكر، no sugar، sugars حيدهم عليا، ما كاين لا petit pain لا pain suisse. علاش؟ ال sugar كيكون طالع في الصباح، l'impulsivité كطلع للسما، الاندفاعيه، ديك الافكار اللي كيزرفوا، ارا نلعب، ارا ندير، ارا نسكرولي، كتجي سببها غالبا ال sugar. كتنقص ال sugar كتولي more wise. هما الافكار ولاو زوينين، الافكار ولاو دابا عندك، كتحس راسك in control، ها انت كتثق في راسك بزاف. سير تريني، تريني الصباح احسن من الليل. علاش؟ l'entraînement في الليل غالبا كيزيد الكورتيزول، كيخربق النعاس شويه، يقدر يعطيك des panic attacks في الليل كاع même. موراها سير قضي شي غرض، تشمش شويه، vitamine D، قاد balancer les hormones ديالك، تلاقى شي صاحبك، شي good friend، دير معاه شي كافي، تشمع معاه شوية tranquille. هنا السيمانة الاولى غتشوف le changement، تلقى راسك بحالك بحال داك خونا الموديل اللي كتشوفو. افكار ولاو عندك smart، وليتي كت exécuter sur place and you are getting your shit together بهذا الشكل هذا. بمعنى بدا بال basique، ما كايناش شي formule صعيبه، ما كايناش شي formule صعيبه. قاد ال basique وغتشوف ال résultat شي حاجة top. تشاو.